عصرت سوقن قتلنا هنا وانا خطفوا هم حزب تግራይ قتلوا ነበረትኒ كم حزب تግራይ تطفوا ዝነበረ ሰበይታን ሰብአያን قتل ነበረ هم فحفحن حول استعقيهم نخينورينا ادي فحفحብኝ እጂ ከም ዝብለካ ኣነ እዚ መጋቢት ሰዓቶ ለይፈም ይኸይደ በጂም ከይደ ንሓርግን ዐንቆት ለማምኒም ኣይ ቀጠሮም ኣይ ፈለጥኩም ነታው ነው እስራት ነይረኝ ማው ሕጂ ኣብ ሽራር ገይራን ሰዓታና እዚ ንብረት ብማንኪና ህፃነ ይኸይድ ነይሩ ንሕና እኮ እግረኛ ስለዝኾና ናይ ፅዕናን ግን ተማ ሓለፍቲ ጽዕኖን ነይሮም ዋላ ዘሞተ ይኾና ገለ ወላ ኩሉ ንብረት ዋላ ሰበይትኹን ቆልዓትኹን ተቐተለ نقتلنا نجقنا مدينة نسون زلك حجي الشرم حنان طويلنا مالتي وصلنا خاب نيجنا قتلنا إلى مدينة الحجيب وجنا قالن سيتي يربو تقاصصكن خمس زلك جن سجون قتيلة أسرته أسلي أنا كون هنا أسلي أنا نيرنا هيومون حنا تي ورقتنا توم كون حنا ينحزننا تي نوارنا توم ويتي تحسيرهم ونحنا ينحزننا الصوم سلا ناجزهم سلا زهونا أو جزام بعصوه وجزع يمكن خوص يمكن بدلوا عندي بدلوا لهم نحن نفضل ناوي يوم تراي في تحت حلا خير لهم يجوا قتلون قتلنا أخوهم لنا نقتلهم ما نمو حتى كيلا أنا خمسة ناطهم هنلقى كوت يلقى حتى يلا نحرقهم الكوت تبلك مع ساتيا ويبتروا مع ساتي سلخهم صغننا عنا شجرناكو ونتقصنا ذا أتلنا هون أبي من ريم قويس للنورنا نتقصنا أتلنا نتهم حزنا قتلنا يدلك الله فقاني وقال خال أسراتون نيرهم يجي الصوم الحمد لله كذا مقابل مسوتها أنا قري فيهم كذا جزء صوم كنت أسرهم نيرهم بحريق أتلم ممنوع قتلهم يقولون تم أطلقهم ولا خاتم قال أطل نور وأنا حجوا أطل هلو أيريم يعني قلنا تم أطل نورات أو خافت جزء سلا ذهبنا يوم عصرت اليوم عصرت قتلوا منه وإريه بنا قتلناهم وأنا واقع حزب تግራይ كانت في العلامان دايم نحن أكو نغير كمان شو قابتي حجين نحرنا أخيرا نحرت أكمنا ويتحالفنا هنا نحر أكمنا السزارات يكون كحسام عمر نسخة توت قبل كهات ملس قبل ينعي زارواني هانعو سلذي زارو هم يجرك عام كهات ملس نأدخلنا توقست يعني بهالكو توقسوا نحن أبيهم نوقس كائن فدنا توقسنا خاب يا كنات إتمنا مالتي ما كم زي كنات الله هم يقولكم كواقيهم كم زيكم يقولون يعني يقولك كتم 17 قتلنا هنا خالي قلنا قتلنا سلازم أنا ورت أصل نور بنيوريوم هارمون أنا حنا هارمون سلنا قتل سلنا مرنا منكم أطلعنا يفضلون يعني قنات مقدم على تيسان يرب منكم أطلعنا يصنع حنا قلنا تقصنا ناس 10 هنا في شرط أطول لنا